مرحبا بكم في الديسباتش الثاني ديالنا مالمو. اليوم الصباح لاكتيفيتي ديالنا كنا اننا مشينا شفنا واحد البلاصه اللي سميتها مارمو كونست هول، واللي كتعني مارمو ارت هول. هي واحد البلاصه فاش كاين واحد المعرض ولا واحد لا غاليري فين كيتعرضوا لي طابلو ديال لي زارتيست اللي كاينين هنا، ولي زارتيست اي واحد اللي يا اما من السويد ولا ماشي من السويد. وكانت واحد ليكزيبيشن ديال واحد الارتيست، وفي ديك البلاصه كاين واحد البوك شوب تا هو زوين، فيه كتلقى فيه الكتوبه اللي داروها هنا في السويد وديال دي زارتيست ديال الجرافيتي. اخي مشينا شفنا استوديو ديال اوسيان ودرنا واحد تور تما، ومن بعد رجعنا للدار. ودابا بغينا نهضروا لكم على البروجي اللي خدامين عليه دابا هنا في مالمو ولي ديتاي ديالو. Okay, here in this first module of the project here in Malmö, we will be going around visiting my art studio and the other artist studio in the project from Meteor International, and also some other artists that are interesting here in Malmö. And we will also be visiting different projects and creative spaces around in Malmö that can be that's interesting in different ways for like for Leblend and also for people in Malmö. البروجي ديالنا سميتو باف بوزيتيف ارت فورس، وهو واحد البروجي اللي فيه دو بارتي. البارتي الاولى هي فاش جينا انا وايمن هنا لمامو، فين غادي نديرو دي فيديو وغادي نتلاقاو بدي زارتيست ودي زيسباس كرياتيف، دي ميكر سبيس ودي زيسباس اون جينيرال ديال لاغ اللي كاينين هنا في مالمو، وغادي نصوروا معاهم دي فيديو على داكشي اللي كيديروا كيفاش كيديروا، وغادي نتانسبيرو منهم حتى هما، وغنشوفوا شنو نقدروا نتبادلوا بيناتنا وشنو نقدروا نتعلموا منهم. ولي فيديو غيكونوا موجهين الشباب في المغرب، غيشوفوا كيفاش الناس كيخدموا هنا، شنو كيديروا وشنو نقدروا نتانسبيرو منهم. ولا بارتي ثانيه غادي تكون فاش غادي يجيو عندنا ستاد لي زارتيست اللي كيديروا لي زار فيزويل، غادي يجيو عندنا لتيزنيت للبلاند 15 يوم في ديسمبر، وغادي يديروا دي وركشوب دي كونفيرونس، وغادي تكون واحد المده اللي غادي يشاركوا فيها داكشي اللي كيعرفوا يديروا مع الشباب ديال تيزنيت. البارح كنا هضرنا على الامباكت ديال هاد الزياره اللي غادي نديرو دابا اللي كنديرو حنا دابا في مالمو، باللي بغينا نفهموا زعما كيفاش هاد لاكتيفيتي ديال ارتستيك وكرياتيف في مالمو خدامه وشنو هو الامباكت ديالها، ولكن ماشي هادشي بوحدو هو الهدف اللي حنا كاينين عليه هنا. بغينا حتى نتعلموا من لي زيسباس كرياتيف كيفاش كيمانوجيو راسهم، كيفاش كيخدموا على البروغراماسيون ديالهم، حتى الا قدرنا نفهموا كيفاش كيخدموا كيفاش يوقفوا الاسباس على رجليه من الناحيه الماديه. هادشي كامل باش نقدروا نبنيو واحد لا فيزيون شويه تكون اوضح للبلان سيدي ان شاء الله. What do you want to talk about? No, that it's also this first module in Malmö is also about like the participants from Meteor and Leblend to like get to know each other and strengthen like our relationship and our visions for the future. There will also be like a few workshops that will like where we will share our knowledges different like in different forms of art. هذا البروجي اللي درنا مع واحد الاورغانيزاسيون هنا في السويد اللي سميتها ميتيور انترناشونال، و لو بروجي اللي سوبورتي والفاندين ديالو من عند سويديش انستيتوت. وسيان غيهضر لكم على منين جبنا هاد السميه ديال بوزيتيف ارت فورس وشنو المعنى اللي علاش اختاريناها. Yeah, the name Positive Art Force for me is like a wink to the like old school hip hop, like positive unifying ideals, like hip hop unity, having fun. It's like a classic like old school hip hop, and I mean Positive Art Force like without having to be about hip hop, it can be like any type of arts and culture. Yeah. But like to remain like the philosophy and the spirit from the old school, like hip hop positive unifying force. بوزيتيف. علاش اختارينا هاد السميه؟ سميه شويه انسبيري كما قال اوسيان من داك الاولد سكول هيب هوب ملي بدا في the 70s.
الا مشينا شفنا ديك الا رجعنا في التاريخ ومشينا شنو كان في هذيك المده في نيويورك، غادي نلقاو باللي في الستينيات في الخمسينيات كانوا ما يسمى بغانجز او نيويورك، اللي كانوا بزاف ديال الغانجز في الابر ديال نيويورك وفي نيويورك كامله في السابربس ديالها كاملين. كان بزاف ديال لا فيولونس، بزاف ديال النيجاتيفيتي. جات واحد ما بين هذوك لي غانجز اللي سميتها البلاك سبيدز، وقالوا خاصنا نحبسوا هذا الشيء، خاصنا نديروا دابا بيس مع كاع هادو. وفي الاول كان صعيب ولكن من بعد نجحوا. وهاد البلاك سبيدز هما اللي خرجوا دي مومبر اونسيان ديال البلاك سبيدز، هما اللي مشاو كخيا واحد الحاجه اللي كتسمى زولو نيشن، وهما اللي جاو وبداو كيجمعوا الشباب ديال البرونكس، الشباب ديال هارلم، وكيديروا موسيقى، كيديروا الرقص. داكشي من تما منين خرج البريك دانس، تما منين خرج الرابين، كتجي كتلقى بلي انه هذيك لا بوزيتيفيتي هي اللي خرجت لينا الهيب هوب. Yeah, but the New York thing, but I mean that's like that was how that was used back then. Yeah. It was like really a really explosive problem, like with gang violence. But I mean that maybe that could be used in like, hopefully we'll come further. It's not like gang violence. Yeah, we don't have that anymore, so maybe we should go further. Yeah. Yes, I mean then we have other issues after that we like, there are like issues of like sexism and issues of homophobia and issues of racism. It would be nice if and hopefully that art can be like a positive force against modern problems. It's old problems, new problems, but like باش نختموا بقى لنا عندنا واحد السؤال بسيط نخليه لكم. هو عندنا السميه هي بوزيتيف ارت فورس، بحال كنقدروا من خلالها نطرحوا السؤال ديال واش الارت كيقدر يكون نيجاتيف. كنتسناو الاراء ديالكم في الكومونتير، وغدا نقدروا نتجمعوا ثاني بثلاثه ونعطيو حنا الكونكلوزيون اللي غادي نلقاو من الديبا اللي غادي تبداو نتوما.